اللي هو كيفاش نديرو لا سيليكسيون. باغ اكزومبل نديرو لا سيليكسيون بار كلاس. دونك لا سيليكسيون بار كلاس باغ اكزومبل نكريو هنا باش نتاكدوا قبل ما نديروا لا سيليكسيون بار كلاس، باش نتاكدوا نسيو هنا نبدلوا الهيدر نرجعوا H3 باش نتاكدوا باللي العمليه اللي كنت نحكي فيها راهي سيفري. دونك هنا عندنا HA وهنا باراغراف وهنا H3، يعني هذا وهذا سيناريو افوار بيناتهم عندهم حتى علاقه. شوف يعني صرا تمام، يعني جا هنايا ابليكا هذا ابليكا لها سي اس اس كيما كتبناها، وزاد جا هذه ابليكا لها سي اس اس، زاد جا هذه ابليكا لها سي اس اس. هذا اي دي وحده وهذا اي دي وحده، هذا اي دي وحده وهذا اي دي وحده، كل وحده ابليكا لها لي كولور تاعها وابليكا لها لي كولور تاعها والفون فاميلي تاعها. كنحبوا باغ اكزومبل هذا نرجعوه اريال خمسة، يعني كل واحد يدير له، هذا يدير له اريال هذا فون فاميلي تاعو كيرسيف ودو باراغراف ديفيرون. هذا عنده الاي دي تاعو نتحكموا له في الستايل تاعو وحده، وهذا نتحكموا له في الستايل تاعو وحده، وهذا اللي هي الثاني نتحكموا له في الستايل تاعو وحده. هنا راعيو برك كي تحب دير ان تريك وحده يلفو با تغاردي لو ميم نيم. يعني كان حاب نتايا باغ اكزومبل عندك هذا اش وحده حاب دير وحده، هنا الاش دو اش 3 وحده، هنا باراغراف وحده، هنا اليمون اش او هنايا لي باراغراف، وهنا بلي هنا هيدر وهنا باراغراف. هنا باغ اكزومبل نحبوا باغ اكزومبل نديرو النوطر النوطر هيد باغ اكزومبل نسميوه اش، يلزمش يكون يشترك اش او لا اش 3، باسكو لو كان ندير اش او لا اش 3 ما راحش تبان ليفيكاسيتي تاع لي كلاس. يعني نخليو نديرهم ديفيرون باش ما يتقاسمناش يعني ستايل تاع هذا. نديرو باغ اكزومبل كات، في الكات هذا نهزو يسيو دائما، ولا نجيو هنا باغ اكزومبل نزيد التكست هذا كوبي، نحط التكست تاعنا هنايا ونسجلو. شوفوا النتائج عطانا التكست هذا باغ اكزومبل. هنا باش نتحكموا في ستايل بالكلاس نجيو هنا ونكتبوا ان كلاس، في الكلاس هذه ندير لها نيم باغ اكزومبل باغ اكزومبل كات، نسميوها بارا كات ونسجلو. باش نتحكموا في ستايل تاع هذه عن طريق الكلاس واش نديرو؟ نهزو لو نيم تاع الكلاس اللي تحتوي على ليمو هذا، ونجيو نديفينيو هنا السيليكتور بار كلاس اللي هي واش نديرو بوين ابري نسويوها بار نيم تاع الكلاس نحلو معطوفاتين. دونك هنا عندنا هذا يسابيل سيليكتور وهذا ديكلاراسيون الميم شيء. باغ نحبو ابليكيو لي ميم بروبريتي هنا تكست الاين فوالا. باغ كولور نبدلو له هنا لا كولور باغ 14 الفون فاميلي باغ الفون فاميلي خليوه اراي نورمال، وهنا وبيان نبدلو نديرو كيرسيف باغ باش يجيو متعاقبين خمسة. وهنا باغ نحبو نزيدو النوتر بروبريتي اللي هي النوتر ديكلاراسيون اللي هي تكست الاين. تكست الاين هذه نعطيوها سونتر باغ اكزومبل. دونك عندك هنا لاتريبي تكست الاين وتمدلها لا فالور سونتر. فوالا كيما رانا شوفوا هنا. انا باغ اكزومبل نحبو هذا نردوه هنايا كيما كان، سي جوست عندنا لو دروا اونتر شاك بوين فيرغول نهبطو نورمال سيليكتور تاعنا. فوالا نسجلو هنايا ونشوفو النتائج تري بيان. هنا لا كولور ما بدلهناش باسكو كاين واحد ليرور قالك هنا ما كاش كولور 14، يعني نحبو هكذا هذا لا كولور، يعني كيصير لي هذه فيوني حاب يقول كاين كولور هذا. فوالا شوف كولور هذا كيفاش ولا كيفاش تجيب كري. دونك بدل لنا درنا في البارادو
درنا سيليكتور كلاس اللي يسيليكسيوني لنا ليليمون هيدر 4 ويبدل لنا ستايل تاع واش ستايل لوك كولور فون فاميلي والتكست الاين. هنا التكست الاين نقدروا نديرو سنتر، نقدروا نديرو ليفت، فوالا نقدروا نديرو رايت، كيطرو فالور رايت، حنا نخلوها في السنتر. فوالا هذه التكست الاين. فون فاميلي اوسي عنده بزاف لي فالور كيرسيف اراي، تقدر يعني تكونسلتي النت تلقى كل لي زاتريبي لي فالور اللي تقدر تهزم هذه لاتريبي. الكولور اوسي كيف تقدر تهزها وتعرف كاع لي كولور اللي كاينين، راد غراي يلاو، كاين بزاف لي كولور وبيا بار الهاش وتمد نيميرو. فوالا دونك هنا عرفنا سيليكتور بار اليمون. حابين نلحقوا الاش ا، اي اش ا يكون هنا نحبوا نلحقوا له، تكتب اش ا وتكتب الستايل تاع لي اش ا اللي حاب. وبيا حاب باغ اكزومبل دير سيليكتور بار اي دي، تكتب هاش باراغراف هاش والنيم تاع الاي دي، النيم اللي هزو ليدونتيفيو، تمد ستايل تاعك. وبيا بار كلاس تكتب بوان والنيم تاع الكلاس.